الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم من الشيطان الرجيم মাশাআল্লাহ মাশাআল্লাহ بسم الله الرحمن الرحيم বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম بسم الله الرحمن الرحيم হিম হা হিম الله الرحمن الرحيم আল্লাহ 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 ওয়াদুহা والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة خير لك من الأولى الله وللآخرة خير لك من الأولى من الأولى من الأولى الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم वाह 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 सुबहाना सुबहाना रब्बिका रब्बिल इज्जत سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله वाह वाह رب العالمين वाह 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 والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان
علمه البيان علمه البيان वाह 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 क्या बात है नौशाई साहब क्या बात है الشمس والقمر بحسبان वाह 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 क्या बात है सुबहान अल्लाह والنجم والشجر يسجدان वाह सुबहान अल्लाह जी तहसीन माशाल्लाह والسماء رفعها ووضع الميزان الله تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان वाह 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 अल्लाह अकबर والأرض وضعها للأنام वाह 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 فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان इसको जरा आप فبأي آلاء ربكما تكذبان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء